بعد ما عملت السيت اب لجوجل اناليتكس 4 وخلصت كل خطوات السيتنجز اللي قلنا لك عليها في الفيديوهات اللي فاتت، دلوقتي بقى هندخل معاك على اهم جزء واللي يعتبر الاساس في الاناليتكس بشكل عام وفي جي اي 4 بالتحديد. وطبعا لو لسه ما عملتش خطوات السيت اب روح اعملها الاول، هتلاقي لينك الفيديوهات تحت في الديسكربشن. وسواء كنت جاي من يونيفرسال اناليتكس او لسه جديد على جي اي 4، في الحالتين ما تقلقش، البلاي ليست دي هتغطي لك كل اللي محتاج تعرفه عن الريبورتس، بشرط انك تعمل الثلاث حاجات دول: واحد، انك تفهم الهدف من كل نوع ريبورت او تاب هندخل عليها. اتنين، تعرف ايه الاسئله الاساسيه اللي تقدر تجاوب عليها لما تفهم الداتا الخاصه بكل نوع ريبورت. وتالت حاجه هو انك تعرف هتستفيد ازاي من النقطه رقم 1 و2 على مستوى البيزنس بتاعك. اتفقنا؟ يلا بينا بقى ندخل على الريبورتس. بس قبل ما ندخل عليها هنعدي الاول على الهوم بيج، وهي عباره عن داشبورد الهدف منها انها تدينا اوفر فيو سريع للداتا بتاعتنا بشكل الكاردز دي، واللي كل كارد فيهم بيعرض الداتا الخاصه بنوع ريبورت معين، ومتقسمه ل4 سيكشن. السكشن الاول عباره عن 2 كاردز. اول كارد عندنا مجمع داتا مهمه جدا عن السايت، زي عدد اليوزرز ونيو يوزرز والافريج انجيجمنت تايم والايفنت كاونت، ونقدر نغير اي مترك من دول لمترك تانية احنا محتاجينها من الدروب داون منيو اللي هنا. هنلاقي كم كبير من الماتريكس، واللي فيه منهم ممكن يكون اول مره تشوفه، بس هتلاقي جنبه علامه استفهام اقف عليها هيظهر لك التعريف بتاعه. ولو عايز تفهمه بعمق اكتر هتلاقي لينك مجمع لك كل الماتريكس دي بشرحها من الهيلب سنتر موجود تحت في الديسكربشن. والمميز في الجزء ده انك لو اخترت اي مترك من دول وجيت تعمل سيشن جديده على جي 4، هتلاقي المترك دي اتضافت للماتريكس اللي هنا، وده لانه يترجم ان ده اللي انت محتاجه. ونقدر ندخل على ريبورت تفصيلي لكل كارد ونفهم الداتا بشكل اعمق لو ضغطنا على فيو اللي هنا. تاني كارد عندنا هو ريل تايم ريبورت، ده بيعرفني اعداد اليوزرز اللي دخلوا لي في اخر 30 دقيقه على كل دوله من الدول، واقدر اغير الدايمنشنز كونتري من الدروب داون منيو اللي هنا. وممكن اغيرها مثلا الفيرست يوزر كامبين، وده علشان اعرف هل الكامبين اللي عملتها اشتغلت وبدات تستقبل داتا ولا لا. كده اول سيكشن في الهوم بيج، وهندخل دلوقتي على تاني سيكشن وهو ريسنتلي اكسس. ميزه الجزء ده مش بس في انه بيدخلني على اخر تابس دخلت عليها، لا ده كمان انا بدخل عليها باخر تعديل انا عملته على التاب دي. يعني لو ضفت سكندري دايمنشن مثلا في ريبورت وخرجت ودخلت تاني، هتلاقيه موجود زي ما هو في الريبورت. وتالت سيكشن عندنا وهو suggested for you. الجزء ده جوجل اناليتكس بيحط لك الكوردز اللي بتدخل عليها في اغلب الاوقات. واخر سيكشن عندنا هو الانسايتس اند ريكومنديشنز. اول حاجه الانسايتس، واللي الهدف منها انها تعرض لك تغيرات مش طبيعيه حصلت في الداتا بتاعتك، زي ان عدد اليوزرز قل نص الشهر ده مقارنه بالشهر اللي قبل. طبعا ده مفيد ليك جدا عشان تلحق تاخد اكشن بسرعه. الانسايتس في منها نوعين: اوتوماتيك، وده جوجل بيظهرها بناء على رؤيته هو للداتا بتاعتك من خلال الهيستوريكال داتا للسايت بتاعك. والكاستم، وده اللي انت بتعمله بنفسك علشان تقدر تقيس حاجه محدده من خلال انك تضغط على فيو اول انسايتس وبعدين تضغط كرييت، تبدا تعمله بالخطوات دي، وانت تقدر تعمل لحد 50 كاستم انسايت. ولو دوست على مانج هتقدر تعدل في انسايت موجود بالفعل من اديت اللي هنا. تاني حاجه هي ريكومنديشن، دي عباره عن اقتراحات بيقدمها لك جوجل علشان تحسن من الداتا بتاعتك، زي انه يرشح لك انك تستخدم البريدكتيف اودينس او تعمل انتجريشن مع جوجل اد. ده غير انه بيقول لك على الفيتشرز الجديده في السيستم المناسبه ليك، بيحدد الريكومنديشنز دي بناء على البروبرتي هيستوري بتاعتك. واخر حاجه هكلمك عنها بقى في الهوم وهي السيرش بار ده، وده استخدامه مفيد جدا في اننا نعرف داتا محدده، زي اننا نساله كم عدد الفيميل يوزرز اللي دخلوا على السايت في اخر 5 شهور مثلا، هلاقيه مجاوب على السؤال بالظبط. وكده احنا خلصنا الهوم، وهندخل دلوقتي على سيكشن الريبورتس بشكل سريع، وبعد كده هنشرح كل نوع بشكل منفصل بكل التفاصيل اللي محتاج تعرفها، واللي متقسم ل4 اجزاء. اول جزء فيه هو ريبورت سناب شوت وريل تايم ريبورتس. تاني جزء هو اللايف سايكل كولكشن. بس قبل ما ندخل عليها خلينا نفهم الاول يعني ايه كلمه كولكشن. والمقصود بيها هنا هي كاتيجوري معينه مجمعه انواع مختلفه من الريبورتس بهدف محدد، وكل نوع ريبورت ليه الفولدر بتاعه وجواه الريبورتس الخاصه بيه. وهنا اللايف سايكل كولكشن جواها 4 انواع من الريبورتس موجوده جوه الفولدرز دي، هما الاكوزيشن والانجيجمنت والمونيتايزيشن والريتنشن. والهدف من الكولكشن الخاص باللايف سايكل ريبورتس انه يجمع لك كل الريبورتس اللي ليها علاقه بالفانل اللي بيمشي فيها اليوزر عندك على الويب سايت او الاب، من اول بدايه اكتسابك ليه لحد ما يرجع لك تاني. واخد بالك انهم مترتبين كستيجز حسب رحله اليوزر عندك على الويب سايت او الاب. المهم ان دي كده تقسيمه جزء اللايف سايكل كولكشن. ثالث جزء عندنا هو اليوزر كولكشن، والهدف من الكولكشن ده انك تعرف معلومات على مستوى اليوزرز نفسهم اللي بيدخلوا عندك على الويب سايت او الاب، زي نوع الجهاز اللي بيدخلوا منه اذا كان موبايل او تابلت مثلا، والبلد اللي داخلين منها واعمارهم وهكذا. زي ما احنا شايفين انه بيتقسم لنوعين من الريبورتس: يوزر اتريبيوشنز وتك. وده كده ثالث جزء في الريبورت. الجزء الرابع عندنا هو لايبراري. الهدف منها انها تخليني اقدر اعمل كاستمايزيشن لسكشن الريبورتس، زي ان انا اضيف كولكشن جديد خالص بريبورتس جديده بدايمنشنز وماتريكس معينه. وكده احنا خدنا اوفر فيو سريع عن الريبورتس باجزائها المختلفه، ودلوقتي هندخل بشكل مفصل اكتر على كل نوع من انواع الريبورتس. وهنبدا باول ريبورت. في اول جزء عندنا هو ريبورت سناب شوت. وريبورت سناب شوت مشتركه مع الهوم بيج في نفس الهدف.
هي انها تديك اوفر فيو سريع عن الداتا بتاعت السايت او الاب بشكل كاردز دي. بس هنا هتلاقي فيه 3 مميزات مش موجوده في الهوم بيج. اول ميزه وهي انك تقدر تتحكم في انواع الكاردز اللي انت عايزها تظهر هنا من خلال البنسل ده بتاع الكاستمايزيشن، وتقدر تشيل الكاردز اللي انت مش محتاجها او تضيف كاردز جديده من اد كارد اللي هنا. هنلاقي ظهر لنا نوعين من الكاردز. اول نوع هو السامري كاردز، وده في الكاردز اللي تابعه للستاندرد ريبورتس اللي موجودين هنا في اللايف سايكل واليوزر كولكشن، زائد كمان البيزنس اوبجكتيفز اللي انت حددتها وانت بتعمل سيت اب للاكونت بتاعك. وتاني نوع هو الاذر كاردز، ودي كاردز مش تبع كولكشن معين، ممكن تختار منها ما يناسب للبيزنس بتاعك وبعدين سايبها هتلاقيها ظهرت في الريبورتس. وتاني ميزه موجوده هنا ومش موجوده في الهوم هي انك تقدر تتحكم في الديت رينج من هنا، تقدر تعمله كاستم وتحدد التاريخ اللي انت عايزه او تعمل له كومباريزن ديت بينه وبين ديت رينج تاني. وهنا انت تقدر تعمل مقارنه على مستوى دايمنشن بفاليو معينه وتحدد من البوتن ده اذا كان انكلود او اكسكلود الدايمنشن ده، وتقدر تضيف لحد 4 كومباريزن. وممكن تأديت الكومباريزن الأساسية المعمولة على الأول يوزرز لما تضغط عليها من هنا. خد بالك ان الجزء ده موجود في معظم انواع الريبورتس، واي اديت بتعمله في الديت رينج او الكومباريزن بيتعمل على كل الريبورتس التانية. تاني نوع ريبورت هنروح له هو ريل تايم ريبورت، والهدف منه انه يوفر لك ريل تايم داتا للسايت بتاعك، يعني تقدر من خلاله تشوف اللي بيحصل دلوقتي على السايت بتاعك ولحد اخر 30 دقيقه، زي انك تتاكد ان في ايفنت معين بيفاير او تشوف من خلاله تفاعل اليوزر على كل مرحله في الكونفرجن فانل. وده هيكون مفيد ليك في حاله انك عامل نيو كامبين مثلا وعايز تتابع التاثيرات الفعليه اللي بتسببها كامبين في الترافيك عندك على السايت، وتعرف معلومات زي الديفايس اللي دخل منه اليوزر اذا كان موبايل او ديسكتوب او تابلت من اول كارد هنا، او السورس والميديا اللي جاي منها اليوزرز من تاني كارد قدامك، وتعرف مبدئيا نوع الاودينس دول اذا كانوا purchased users او engaged users او الاول يوزرز من الكارد ده، والبيجز او السكرينز اللي دخلوا عليها في حاله لو اب من الكارد ده، واعداد الايفنتس والكونفرجنز اللي حصلت على كل ايفنت نيم من رابع وخامس كارد. واخر كارد هو اليوزر بروبرتي، واللي اقدر اعرف منه عدد اليوزرز اللي جولي على كل يوزر بروبرتي، واليوزر بروبرتي ده هو اليوزر سكوب اللي انا عملته سواء كان دايمنشن او متر. وفي ميزه هنا حلوه جدا وهي انك ممكن تضغط على فيو يوزر سناب شوت وتتراك الداتا بتاع كل سنجل يوزر دخلك في اخر 30 دقيقه. وهنقف لحد هنا في الفيديو ده، وقبل ما تدخل معانا على الفيديو الجاي مهم تراجع الاول الدايمنشنز والماتريكس في جي 4، هتلاقي شرحهم بالتفصيل في لينك تحت في الديسكربشن. وفي الفيديو الجاي بقى هنشرح بالتفصيل اول نوع ريبورت موجود في اللايف سايكل كولكشن وهو الاكوزيشن.